أعز الله إخواننا المرابطين. تهتاج النفس والله، وأتوق لأن أكون معهم في كل حين. لا عليك يا يوسف، فإخوانك يقومون بما تتوق نفسك إليه. الجهاد فرض عين، لا يقعد عنه من يقدر عليه. للجهاد سبله ومسالكه، وما أرى أن الإمام أعفاك من القتال اليوم إلا وفي نيته انتدابك لخير ما في هذا الجهاد. مات رميك، ولكن ظل هذا النسب باقيا للحث من قدر على ألسنة رعيتك أيها الملك، وتسألني ما الذي يغضبني. يا اعتماد، لماذا لا تقول يا اعتماد الرميكية؟ كفى واسمعي. بل اسمع أنت، لماذا كان إصرارك على أن نسمي ابننا البكر بالرشيد؟ وما في هذا إعجاب بالعباسي هارون الرشيد، وأرجو أن يكون ابننا الرشيد على مثاله. ألا ترى أن للأمر وجها آخر؟ أي وجه؟ أهل إشبيلية يرونه. وما هو؟ أن أم الرشيد العباسي الخيزران كانت جارية. أين تذهب بك الظنون؟ أترى إذن كيف ينقلب حسن النية إلى هذا السوء؟ لا أقدر أن أمنع الأفواه كلها عن القول، إلا إن مس القول الملوك، أما نحن نساءهم فمهما بلغنا نظل جواري لا يؤبه لنا. إلى أين تسوقين هذا الحديث؟ إلى أن تدرك أنني منك، وما يمسني يمسك. ما غفلت عن هذا وأنت تعلمين. فليعلم غيرك من رعيتك. فلندع عنا هذا الأمر، فلا نفسد هذا الليل الجميل به. لينزل بعضكم هنا توقدون نارا إلى أن نرجع إليكم بالسلام. شاعرك هذا جبان، فهو يذكر الملوك دون أن يسميهم. أفضل. أما القيرواني فيقول: مما يزهدني في أرض أندلس سماع معتضد فيها ومعتمد، ألقاب مملكة في غير موضعها كالدن يحكي انتفاخة صولة الأسد. يا للقيرواني هذا. إنها الخمرة هي التي نطقت بلسانه، فهل تأخذون المخمور بزلات لسانه وهذيانه؟ ثم لست أنا الذي قال هذا الشعر، إنه القيرواني. نعم. يعني فهل أخذ بجريرة ما قاله غيري؟ خذوا القيرواني. لا، القيرواني. أنا لست. كل إشبيلية تقول هذا، فهل تحبسون كل إشبيلية؟ نقاتل قبائل برغواطة، وإن كتب الله لنا النصر نقاتل زناتيين، لن أقف إلا في سبتة على حدود البحر. كنت تسير الدعاة أيها الإمام، أو تسير مسالما داعيا قبل أن تدفع بجند الله إلى قتال؟ لن يجدي هذا مع برغواطة ولا مع الزناتيين، فلقد ذهبوا بعيدا في مسالك الغي والطغيان، وليس بيننا وبينهم إلا السيف، سيوف الحق المرهفة على سيوف الباطل المثلمة. الأمير الرشيد؟ أجل. إلى الصيد والقنص؟ أول ما يعلم الرجل ابنه الضرب بالسيف والرمي بالسهم، فكيف إن كان الأب ملكاً والابن أميراً؟ فمتى إذن يأتي دور الأمير الراضي والأمير المأمون؟ سيأتي لا عليك، إنما الرشيد البكر وولي عهد أبيه،
وله الأولوية في كل أمر. أخرجي ابنتي إلى الحديقة وفيهما هناك. البنتين فحسب؟ الصبيان لا تؤنسهم الحدائق وأطيارها وأزهارها، لهم ألعابهم ومتعهم الأخرى. سأعد الأميرتين إذن. جاء دورك. ليس هكذا. أيها الأمير، تعلم الرمي من أبيك الملك، فما عرفت بلاد الأندلس رمية أشد وأصوب من رمية المعتمر. تريد أن تتعلم الغزل؟ إنها أميرة، إشبيلية كلها تغزل لها أحسن الغزل وأجمل الأثواب وأرقها. رأت إحدى الجاريات تغزل فأعجبها شكل المغزل وحركة الخيط. إن كان هذا لتلهو فقط فلا بأس، دعي الجارية تعلمها الغزل. برغواط تحشد أيها الإمام، وما حسبت أنها قادرة على حشد كهذا. لله جند من المؤمنين وللشيطان أزلام وتابعون. ستكون معركة شديدة الوقع كثيرة النفع. نتهيأ وإن الله ناصر جنده. أمر حيرني أيها الإمام وما جاوبتني نفسي عليه. فما هو؟ ردك ليوسف بن تاشفين عن هذا القتال، وأنت تعرف أنه خير من أمسك بالسيف وقاتل به. أجل هو كذلك، إنما ليست كل صفاته في قبضة يده وشدة بأسه وبلائه في القتال فحسب، بل ما وراء هذا. لقد تفرست به في ساحة القتال وخارجها، فوجدت بعين المؤمن بأنه سيكون له شأن أرجو أن يبلغه. أعدوا الرجال لما سنواجهه في الغد. يا سير، إن أنعم الله علي بالشهادة. لم تذكر هذا؟ والغاب عن خاطري منذ شرعنا في هذا الجهاد. فاسمع، أريد أن أدفن في المكان الذي أنال فيه الشهادة، وأن يكون قبري في الموقع الذي أقتل فيه، وأنتم تواصلون جهادكم إلى غايته. كيف تتلهف لأن تقود جيشا تغزو به وأنت لا تحسن رمية بسهم ولا ضربة بسيف؟ ليس على القائد أن يحسن هذين، إنها للجند. على القائد أن يحسن الخطة والتدبر ويجيد الخديعة والمكر في مواجهة عدوه. وأنا أرى أن لا يقحم نفسه في المعارك، وأن ينأى عن مكامن الخطر، يبقي على نفسه على رأس الجيش يقوده إلى النصر. ما تحقق نصر لجند إلا وكان قائدهم على رأسهم وفي مقدمتهم في كل قتال، باذلا نفسه قبل نفوسهم فيه. وإن كان الملك؟ وإن كان الملك، بل إنه أدعى لهذا من غيره. ما تقول في هذا أيها الأمير؟ أبا بكر، معذرة، لا يعقب على قولك. اتركوا هذا الصيد، فإنني أحمل وجدا على هذه الطريدة، فما كان علي أن أرميها. تهيأوا للرحيل.
أيها المرابطون يا جند الله، قد لبى الإمام دعوة الله له، فلا يعيقكم فقدانه عن تلبية دعوة الحق. إن الله يدعوكم للجهاد. الله أكبر، لبوا دعوة الله لكم. الله أكبر. سيجهز لك الجيش الذي أردت. يوجعني كل حرب وقتال بين الأندلسيين، فما الغاية منه؟ أتشكك في غايتنا؟ أما أنا فلا أخالف ما يراه مولاي الملك، لكني أرى أن الوزير ابن عمار ليس كفؤا لهذا، وإن كنت لا أشكك في غاية مولاي الملك، لكني أشكك في مقاصد ابن عمار. يا مولاي، ترى أنك لا تلقى قبولا، ولكننا أمرنا لك بذلك. إنما أردت هذا لتعزيز ملك مولاي الملك. فإن لم تبلغ الغاية بالنصر ورجعت بغير ما بعثتك إليه، كان حسابي لك عسيرا. أدرك هذا يا مولاي. كانت وصيته رحمة الله عليه أن يدفن جثمانه في المكان الذي تنتقل فيه الروح إلى باريها. له حكمة في هذا، ألا يتراجع المرابطون عن مكان بلغوه. اختر من تبعث به إلى الأمير أبي بكر وبقية الديار. سيكون نبأ شديد الوقع عليهم تتصدع له القلوب. تتصدع له القلوب، لكن العزائم تشد لمواصلة الجهاد الذي قادنا إليه. بعد أيام سنواصل المسير بإذن الله. أين ذهب ابن زيدون؟ ما اعتدنا منه التغيب عن مجلسنا. ربما لا يحب ابن زيدون أن يراني أقود الجيش. كفى يا ابن عمار، ودعني أودعك لتعجل بالخروج، واذكر ما حذرتك منه. أمر مولاي. اذهب يا ابن قرة إلى ابن زيدون، قف على شأنه واستطلع حاله، فقد لاحظت في الفترة الأخيرة أنه يعاني من أمر يكتمه ويتجلد عليه. أمر مولاي. هل الجند مستعدون للمسير؟ أجل أيها الوزير. منذ اليوم أخاطب بالوزير القائد. بلغكم جديد من نبأ إخوانكم المرابطين في جهادهم؟ ما من شيء جديد، أنتظر نبأه. حقا سيرت ابن عمار على رأس جيشك؟ نعم، فماذا ترين؟ أنصح لك ألا تفعل. لا رد للسهم بعد أن يطلق. اتخذت على نفسي ألا أتدخل في شؤون الحكم، أما في حالة ابن عمار فأخشى من هذا السهم الذي أطلقته أن يرتد مسموما إليك.
أنا بعث لكم من ينقل إليكم هذا النبأ، فجئت بنفسي، وما حملت نفسي قط أثقل عليها من هذا النبأ. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما كان استشهاد الإمام رحمة الله عليه إلا بعد أن تحقق لنا النصر بحمد الله على برغواطة وانهزامها وتشتت شملها، وبخضوع من بقي منها قد أخلص مولانا الإمام فيهم الجهاد، ورام التقرب إلى الله باستئصال كلمتهم وكسر شوكتهم، رحمه الله. كيف قضى؟ يوجعني القول ويوجعكم السمع. قل يا مزدلي، قد بعدنا عن هذا الجهاد فقربنا منه. عندما سقط عن فرسه بضربة غادرة، كررنا وراء من بقي من برغواطة حتى ختام هزيمتهم. لم يكن الإمام قد أسلم الروح بعد. نقلناه إلى معسكره مثخنا بجراحه، وكأنما الله استمهل روحه لكي نسمع وصيته وكلماته الأخيرة. يا معشر المرابطين، إني ميت في يومي هذا وأنتم في بلاد أعدائكم، فإياكم أن تجبنوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، وكونوا ألفة وأعوانا على الحق وإخوانا في ذات الله تعالى، وإياكم والمخالفة والتحاشد على طلب الرئاسة، فإن الله تعالى يؤتي ملكه من يشاء ويستخلف في أرضه من أحب من عباده. وإني ذاهب عنكم، فانظروا من ترضونه لأمركم يقود جيوشكم ويغزو أعداءكم ويقيم فيكم زكاتكم وأعشاركم ويتدبر شؤونكم بمشيئة الله. كانت هذه آخر كلماته. أسلم بعدها الروح لباريها، وترك بيننا ما ذكرته من وصيته، ودفن في الموضع الذي اختاره، موقع معركته الأخيرة. قلت إنه رحمة الله عليه ذكر أغمات، ورآها بثاقب بصيرته منطلقا إلى الجهاد في تلك البقاع. إذن فلنعد لهذا. حبست الدمع بين القوم وكتمت، فلا تلوميني، أنا الفجر أمامك، فأنت من نفسي. لا ألومك، إنما أشفق عليك من هذا الأسى. افتقاد الإمام ابن ياسين ليس بالأمر الهين، يمر هذا التأسي عليه وتبقى ذكراه تحفزنا. يا الله، أتذكرين الرؤيا التي حدثتني عنها من قبل والتي أفزعتك؟ إنها تلح علي، ولكني أجهد في ألا أتحدث بها، فكما قلت أين نحن من أغمات؟ لقد ذكر الإمام للقوم أغمات، وكأنها الموضع الذي يصلح لانطلاقة المرابطين من جديد. ذكر في حديث؟ لا، ما كان رحمة الله عليه يقول قولا إلا ويريد أن يبلغنا ما وراءه. أفصح. سننتقل من هذه الديار إلى أغمات.
حقا؟ ما ذكر هذا إلا وكأنه أمر يريدني أن أنفذه. وستفعل؟ ما أفصحت يوما عن ضيقك بهذه الصحراء وشوقك إلى تلك الديار العامرة. شوق إلى ديار عشت فيها، ولكني ما ضقت يوما بهذه الصحراء. مهما يكن من أمر فإن رؤياك تتحقق، ولكن ليس على طريق من دم محفوف بالقبور. سنرتحل إلى أغمات، سنرتحل إليها ونقيم، ولن تري إلا رايات نصر تمتد من هنا إلى أغمات إلى ما ورائها. سأرجع إلى القوم، غادرتهم لأخلو إلى نفسي معك بهذا الذي كان في نفسي من الأسى. ما الذي عوقك عنا يا معاذ؟ ما كان أبو الوليد بن زيدون غاضبا ولا غائبا، إنما أقعدته العلة فوجب علينا عيادته. أخرج إليه من ساعتي. مولاي، ماذا؟ لزمت فراشه حتى وفته المنية وأسلم الروح، وهو يدعو لمولاي بالصلاح والرشاد وطول البقاء. إنا لله وإنا إليه لراجعون. تجهز له جنازة تليق بمقامه وفضله، وأشيعه بنفسي إلى قبره. هذا حق الأموات يا مولاي، فما يكون حق الأحياء؟ ماذا تقصد؟ لقد شغر مكان ابن زيدون في مجلسكم يا مولاي. أجل، فمن يكون بعده؟ أتحدثني بهذا الأمر الآن يا معاذ؟ ما كنت لأفعل يا مولاي إلا لأن لي رأيا إن استصلحته أو ترده. فما هو؟ أرى في أبي بكر ابن زيدون شمائل وفطنة أبيه، فإن قربته وأجلسته في مجلسه شرت بالصواب يا معاذ، فكلاهما فرع من أصل، وكلاهما أهل للتكريم والثقة. بعد أن نؤدي واجبنا نحو الأب، نحل الابن محل أبيه في المنزلة التي كانت له عندنا. دمت لنا يا مولاي. رحمك الله يا أبا الوليد، رحمك الله. منذ اليوم خاطبوا بالقيصر. القيصر فوق الملوك، وإن كان الأندلسيون يسمون أنفسهم ملوكا إنه لقب ضيق عليه. إني القيصر وأعلوه. وما زلت ترفض وضع التاج، وتاج القيصر أرفع من تيجان الملوك. أما التاج فلا همني. ماذا كنت تريد أن تقول يا بيدرو؟ بعثت من يستطلع حال أخيكم في سجنه، فرجع إلي من بعثت بأن حاله بائسة، وأنه يكثر من التوسل والتضرع من أجل إطلاقه. إنه رخو الهمة. كنت أحترم سانكو أكثر منه لشدتي، فليشتد هذا في سجنه. لن يخرج غارسيا إلا بعد خروج آخر مسلم من أرض إسبانيا. يقولون إنه مشرف على الهلاك. وإنك مشفق عليه. هذا لو كنت معه تسري وتخفف عنه. بيدرو،
لا تراجعني بأمرها مرة أخرى. أجل يا عظمة القيصر. هل من أنباء عن قلعتي تورو وصحورة؟ لقد انقطع التواصل بيننا وبينهما. ماذا تفعل الدونا أوراكا والدونا ألفيرا في ديرهما؟ إن كانتا تكتفيان بإيقاد الشموع وتلاوة الصلاة والتراتيل فسأنتزع القلعتين منهما. حرب الاسترداد التي نعد لها حرب مقدسة فما جدوى بقائهما في الدير؟ إن كانتا لا تجندان الفلاحين والمؤمنين وتدفع بهم إلينا، قصر سانكو في انتزاع القلعتين منهما وذهب به تهاونه في هذا الأمر، أما نحن فلا نتهاون فيه. أجل يا عظمة القيصر. إن كانتا لن تشاركا في حربنا هذه فلتأتيا إلينا نفرد لهم مكانا ومغزلين يغزلان بهما. أعجب لأمرك يا أوراكا. مد زمنا على حبس أخيك غارسيا في سجن ألفونسو وما حركت ساكنا. ألفونسو لا يتراجع عن أمر اتخذه ولا جدوى في أن يراجع فيه. ما كان لألفونسو أن يكون ملكا ويرجع إلى عرش قشتالة لولاك، فلك شفاعة عنده. فأنت لا تعرفين ألفونسو إذن. إنه لا يحفظ معروفا وينكر كل ود ولا شفاعة عنده. إن لم تذهبي أنت للتشفع لغارسيا سأذهب أنا. أنت بسيطة طيبة القلب وسليمة الطوية. إن ذهبت بهذا إلى قشتالة فسيسجنك في قصره ولن ترجعي. اجلس يا أبا بكر، لا بل هنا. اتخذ مكانك حيث كان مجلس أبيك، فوالله لا أحب أن أراه خاليا، وأرجو أن تملأه بما يليق به وبذكراه وبما كان ثقة له وأهله. تكرمني وتشرفني يا مولاي. كان هذا مجلس أبيك أبي الوليد بن زيدون بصفاته كلها رحمه الله، ومنها الوزارة، فإننا نقلدك الوزارة التي كانت لأبيك. يا مولاي، تسبغ علي ما أخشى ألا أكون أهلا له. لا تشكك في حكمنا، بل اعمل على أن تكون أهلا لما أوكلناه إليك. ليقدرني الله. هل عزمت؟ جئت لأبلغكم، ولا أطيق بعدا وصبرا عن الجهاد الذي يواصله إخواننا. على بركة الله. فما ترى أيها الأمير؟ أكون معه؟ أما وصيت يا ابنة شفين بأن تبقى إلى جواري؟ ولكن أيها الأمير، لقد استشهد الموصي ووصيته نافذة، فلا تخالف يا يوسف. والله ما كنت لأفعل، وإنما اشتد بي الشوق إلى الجهاد في سبيل الله. سترحل إلى غمات حينما تجهز، وفيها سنرى ما يكون من أمرنا. أما أنت فسر على بركة الله. مولاي، رجل يطلب الإذن. من هو؟ يسمي نفسه الرندي ويقول إنه كان مع مولاي المعتضد في فتح رندة. دعه يدخل. هل عرفته؟ لا يا مولاي. السلام على مولاي الملك المعتمد على الله. وعليك السلام. قلت إنك من رندة؟ وقد تشرفت بأن كنت مع مولاي المعتضد بالله في الاستيلاء على رندة. أين كنت؟ ما سمعنا بك أو رأيناك قبل دخولك علينا. يا مولاي، منذ زمن وأنا أطوف بديار الأندلس وما تركت بقعة منها. فأنت عارف بأحوالها إذن؟ وأحوالها لا تسر. فما الذي أتى بك إلى إشبيليا؟ ومن أين قدمت؟
بألقى مولاي المعتمد على الله وقدومي من طليطلة. طليطلة؟ فما الذي جئت به؟ علمت بأمر فعجلت به. ما هو؟ من مخالطة أهل طليطلة، وغالبيتهم ناقمة على المأمون بن ذي النون نافرة من حكمه. نعرف هذا. علمت بأن ابن ذي النون يجند قسرا ويعد جيشا لغزو قرطبة؟ ماذا؟ بعد رجوع ملك الإسبان إلى عرشه وخروجه من طليطلة، بعد أن أواه ابن ذي النون وأمنه وحالفه، راح ابن ذي النون يجند لاجتياح ممالك الأندلس، مستندا إلى حلفه مع ألفونسو، وأول الممالك قرطبة، فهي ضعيفة وهدف سهل في حكم عبد الملك بن جهر. زينب، ظننت أن لهفتك إلى أغمات تعجل بك. لقد استعد القوم. حنين إلى أغمات وألفة مع هذا المكان تنشطر النفس بينهما. كل رحيل يشق على النفس إلا هذا، فهو خير أراده الله لنا. اخرج إلى القوم ثم ألحق بك. ما ذهب طوافك بالأندلس عبثا. أرى أنك أحط بأمور كثيرة، ولكن ما الذي دفعك لأن تنقل هذا إلينا؟ إن كان قدر قرطبة أن تكون في حكم غير حكم ابن جهور، فإن آل عباد أحق بحكمها. أترى أن يكون سباق بيننا وبين ابن ذي النون إلى قرطبة؟ أنت ملك عربي، وابن جهور من العرب، أما ابن ذي النون فمن البربر. ويحك، إلى أين تقود في هذا الأمر؟ هون عليك يا معاذ، واغفر للرجل زلته. فلا يعنينا من الأمر أن صاحب طليطلة من البربر، بل إنه سيء بذاته، وما كنا لندعه يجتاح قرطبة ويضمها إلى ملكه. كان المعتضد رحمة الله عليه يحلم طوال عمره وحكمه بأن يرى قرطبة في ملك آل عباد، وما أمهله العمر حتى تتحقق. هي أمنية ورثتها عنه. أين يا ترى بلغ ابن عمار بخروجه في الجيش؟ لا أعتقد أنه ابتعد كثيرا عن إشبيلية. يبعث إليه على عجل ليرجع بالجيش فورا إلى إشبيلية، فأريد أن أتأهب جيدا وبكامل الجيش لهذا. تولى هذا الأمر يا ابن زيدون. أجل يا مولاي. نقدر لك حسن صنيعك وما جئتنا به. نحن بحاجة إليك، فابق إلى جوارنا. هذه مكرمة يا مولاي. ما في هذه الرسالة؟ حض على التجنيد يقابله تهديد بانتزاع القلعتين منا إن لم نفعل. تحولين دير إلى معسكر؟ ألفونسو لن يتراجع عن حرب الاسترداد، يعم بعدها السلام إسبانيا كلها. وأنا أرى ما ترينه أيضا. أوكل إليك الأمر هنا يا ابن عائشة، تدير من بقي في الديار بما يرضي الله ورسوله. ليقدرني الله. ولا تنقطع عن إخوانك المرابطين. هل بعثت بأمرنا إلى ابن عمار؟ حال أمرتني، وأحسب أن رسولك قد بلغ. عندما يرجع بالجيش اعمل على تنفيذ ما أمرنا به. ماذا يعني هذا الأمر؟ هذا أمر الملك،
وددت لو أنك لاقيت منيتك على الطريق قبل أن تبلغ إلي بهذا. اذهب وانضم إلى الجند لترجع معهم. أيلهو بي المعتمد بن عباد؟ أأتمر لأمره لأكشف ما وراء بعد. تهيأوا للرجوع إلى إشبيلية. تعد لهذا الأمر ولا تحسب حسابا لابن عباد؟ وأي حساب لابن عباد؟ المعتضد ذهب. بين ابنه المعتمد وآل جهور علاقة متينة يا مولاي. تذكر المعتمد ابن عباد ولا تذكر ألفونسو الذي حالفناه. إن تحرك هذا ليحول بيننا وبين قرطبة حركنا له ذاك الذي ندفع له ليمكننا منها. ألفونسو لا يؤمن جانبه يا مولاي. إنما للمصالح أحكامها، ولن يردني راد عن أخذ قرطبة وهي الآن في أوهى حالاتها، وصاحبها ابن جهور في أضعف حالاته. كيف بلغ إليك هذا؟ هواء الأندلس مشبع بمثل هذه الأنباء، وتنفذ إلينا أو يحملها الرائحون والغادون بين الممالك، وهذا ما بلغنا من طليطلة. لا أدري ما أقول فيما جئتني به، وإن كان ابن ذنون جادا في عزمه. قرطبة يا مولاي مطمع لجميع ملوك الأندلس، وصاحب طليطلة أكثرهم طمعا، خاصة بعدما كان بينه وبين ألفونسو. ولا طاقة لنا على رد عدوانه. فإن بعثت للمعتمد بن عباد تعلمه وتهيئه لما قد يحدث. أما كان المعتضد من قبل يريد اجتياح قرطبة؟ ذهب المعتضد وهذا ابنه المعتمد. الملوك في الأندلس يرثون العروش ويرثون معها الأطماع. يا مولاي إن استنصرته على عدوك فسينصرك. سأنظر في هذا إن تحققت لي نية ابن ذنون. يا لقرطبة، يا لقرطبة كيف راحت تتناوشها المطار. مشقة السفر ما زالت بادية عليك. كان يجدر بك أن ترتاح قبل أن تأتينا. ما أخرني عن استدعائك لي إلا ثقل الهواجس التي حملتها في نفسي من رجوعي عما بعثتني إليه. دع الهواجس فلا موضع لها. فلم إذن؟ وقد كنت على قاب قوسين وأدنى من بلوغ الغاية ووضع مرسية بين يديك. ما كنت إلا في طريق لا تدري إلى ماذا تفضي بك، وها قد رجعت منها وأنت تذكر نصرا حتى قبل أن يجرد سيف أو يرمى بسهم. فخلي عنك أوهامك، اذهب إلى بعض الراحة ثم أعلمك لماذا استرجعتك. هذا أبو بكر بن أبي الوليد بن زيدون؟ بلى، رحم الله أبا الوليد بن زيدون، وأننا نتعزى بفقده بوجود ابنه أبي بكر بن زيدون وفي ذات الموضع. مات أبو الوليد بن زيدون؟ إن لم يكن الأمير أبو بكر بن عمر قد بلغ أغمات فإنه موشك على الوصول إليها، فنرجع إليه قبل أن نشرع في قتال الزناتيين، وننطلق من أغمات فيما يوجهنا إليه. أوافقك الرأي، ولكن أخواننا المجاهدين بعد هذه السنين من مواصلة الجهاد والقتال بحاجة إلى فترة من الزمن يرون أهاليهم ويخلدون إلى راحة تشحذ هممهم، ونعيد فيها تنظيم الصفوف. كنا نحسب أن مواجهة برغواطة ستكون الأقسى، لكن الله أمدنا بنصره عليهم. لكن مواجهة زناتة تقتضي إعدادا أكبر.
هي جولة أخيرة بإذن الله، يمكن الله دينه في المغرب. نلتقي في أغمات. ما انتظرت أن نلقى في أغمات هذا الذي لقيناه. لا تقلل من شأنك، أنت أمير المرابطين وقد استخلفك الإمام فيهم. زينب، لا تبالغي في رفع شأني، ما أنا إلا مجاهد في سبيل الله أنتدب لهذا. أنت الآن في أغمات، بماذا تحسين؟ كان بي شوق وحنين، كنت أحس بأن أغمات دياري وأهلها أهلي، وبعد هذه العشرة أحس بأن المرابطين أهلي وحيث يحلون دياري. حفظك الله يا زينب. حرب وقتال؟ لم يحن أوانها بعد، ولكنها تقترب. ما الذي يدعوك إليها؟ الملك. ألا يكون الملك دون حرب؟ منذ توليته لم أخض حربا، وما خرجت من إشبيليا في قتال. فلا تفعل. أخوفا علي؟ خوف عليك وخوف من كل حرب وقتال. هي بغيضة على النفس، لكن لا بد منها. فلا تبادر بها. ما قلت أني أبادر، لكني قد أدفع إليها. أعرف. لقد بلغنا نبأه، إنهم يسهلون علينا أمر استئصالهم. فإن استنجد بك أحدهم ضد خصمه نزن الأمر بينهم لما يحقق غايتنا. بيدرو، ماذا كنت تريد؟ يا سيدي، تتلاحق علينا الأنباء بأن معركة التجنيد لحرب الاسترداد المقدسة تنتشر وتزداد، خاصة ما تقوم به الأديرة. عظيم جدا، هذا ما أردت سماعه. لم تفصح لي عن سبب ردي عن مرسية. بلغنا أن المأمون بن ذي النون ينوي غزو قرطبة ويعد لهذا. لا أستبعد ذلك، فمطامعه لا تقف عند حد، ولكن لو أكملت بالجيش إلى مرسية لقطعت طريقه إلى قرطبة وشغلته عنها. سنعد للمواجهة مع ابن ذي النون، ولكن ليس على أرضه، بل نتمهل إلى أن ينزلق إلى غزو قرطبة، فتكون المواجهة حول قرطبة، وتكون قرطبة جائزتها. لا أستبعد من مولاي مثل هذا التدبير، وقد راق لي. لست أستفتيك في الأمر، بل أبلغك إياه. سيظهر بأننا ندافع عن قرطبة، ولكن إن كان من تمهل فأرى أن يكون حتى يأتيك ابن جهور مستنجدا بك. ظننتك أكثر فطنة. إني مصغ. إن أحاط جيش طليطلة بقرطبة واستنجد بنا ابن جهور ودخلنا الحرب ضد ابن ذي النون، فإن هذا سيستنجد بألفونسو لما كان بينهما. وبينك وبين مملكته قشتالة ميثاق وعهد. أما وصفت لي ألفونسو؟ أجل، إنه لا يحفظ عهده. فإن استنجد به لمواجهتنا، فما خشيتي أن يسير ألفونسو لنجدته حيث نواجهه، بل أن يأتي هنا لحصارنا واجتياح إشبيليا إن وجد فيها فرصته. وسيفعل. أريدك أن تذهب إليه وتلقاه موفدا مني. فلا أشارك في الحرب.